السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم نتمنى تكونوا كاع بخير على خير، اموركم مزيانه تمام، بالصحة والعافية. ربي راكم هاد la vidéo في احسن الظروف باحسن الاحوال ان شاء الله باذن الله. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل عليه افضل الصلاة والسلام. كيف درتو؟ عواشركم بركة مسعوده، بالصحة والسلامة ان شاء الله، وكل ما كتمناو. مبروك عليكم هذا الشهر ومبروك عليكم العواشر، يا ربي دخل عليكم بالصحة والسلامه. اليوم راه حنا مقاتلين مقاتلين مقاتلين. اليوم الحرب على الفيران. واحد ثلاثة ديال الفيران حمقونا ومعشين في ماكينة الصابون. ايوا اليوم بينا ولا بيهم. بابا من قنت، خويا من قنت، كلشي من قنت، ولادي من قنت، انا من قنت. راه اليوم بينا ولا بيهم. راه اللي ضحكنا راه عاودت المونتاج حيت لقيت شحال من حاجة في الفيديو غادي تضرب لي ال copyright، فيها الموسيقى، فيها الضحك واللعب، فيها بزاف داكشي. علاش؟ شوف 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 كنجري، شوف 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 كنجريو على الفار. راه الموت، الموت ديال الضحك، الموت ديال الضحك. شي كون ما كنتش مونطيت الفيديو وعاد غادي نصاوبو، راه شي حاجة راه ما نقول لكمش. الاول والثاني هرب والثالث شديناه في الطواليت، حاشاكم. هذيك شديناه دوزنا عليه الماء، عرفتي؟ قتلوه فوق الماء، قتله مأدبه، قتله مأدبة النيت ديال بصح. اش نقول لكم؟ راه الموت ديال الضحك. كلشي ها الصنداله، ولادين باغيين يقتلوا، كلشي باغي يقتل. راه ما نقول لكم زعما واحد الليلة دازت اللي ضحكنا ما نقول لكمش. ايوا هادشي ما كان سالينا داك الليل هذا. الغد ليه اليوم ان شاء الله باذن الله غادا نجيب الحوت. باقي ما فطرنا ما والو، ما حليت عينيا مع بان ليا مول الحوت جاي. بابا مشى يجيب الخبز من الحانوت، بان ليا مول الحوت جاي، قلت راه نجيبو السردين نشويوه. ليت نشويوه، كنتشهاو الحوت مشوي، كناكلو غير في العروبيه. مشينا جبناه، ما نقول لكمش. نتوما مال الخير وخلى رضا ولد الشينويه كل خير في دارو. كنهضر مع هاد السيد مع الدوار خوا، ما بقاو ديور، ما بقاو ناس، ما بقاو زعما ما بقاش الدوار. تكرفسوا عليه واحد التكرفيصه ديال بصح، ما بقاوش كاع الناس نهائيا، ما بقاوش، يعني قلالين غير مالين الملك، شي حاجة قليله. ما بقاش مول الحوت كيجي. قال لي تتصوري؟ صوريني يا بنتي، ما عنديش المشكل. ايوا خديت الحوت، خديت واحد 2 كيلو ديال السرديل نيت درناه شوايه. ما نقول لكمش كي جا مشوي وكي جا مصاوب، جا غزال تبارك الله وصلى على النبي. ايوا هي هذيك صاوبناه، درنا هذا، درنا الغديوه، هبطنا للبحر. حتى جينا من البحر ديك الساعة عاد بدينا. قليت البطاطا مسقليه، جينا من البحر عاد عاودتها القليه الثانيه. يدينا ويدينا صافي. درت فليفله، راه كنقلينا الفريت، درت عندك مشي طيح المحار. هنا راه قليت القليه الاولى، قليت القليه الثانيه، شويت الفلفله، درت الفلفله ومطيشه شلاضه. صافي هادشي في الصراحة اللي درت، ما درت شي حاجة بزاف وصاوبت. ايوا هادشي ما كان. صافي هنايا كان شويت الفلفله وقليتها، شو نسيتها ما قلتهاش لكم. شويت الفلفله درت منها في شلاضه وقليت منها، كتجي بنينه. صافي هادشي في الصراحة اللي درت للغدا، هذا هو غديوتنا. صافي السرديل راه ديتو لها باش نشويوه مليحه، الخبز جبناه، جبنا المناضه، ال dessert كاين. ايوا هادي هي غديوتنا. راكم عارفين الصيف ما كتقدريش بعض المرات على المرقه وعلى هذا، تتبدلي الشكل ديال الماكله. ايوا هادشي ما كان. هادشي اللي درت صاوبته هو الحاجة اللي زوينة اننا هنايا كنتعاونوا، ماشي كلشي تيقضي كلشي، فهمتي؟ ماشي كلشي كيقضي كلشي. انا كنقضي، ماشي انا غنقضي، كنقول لكم زعما انا غنقضي الشغل كامل. انا كنقضي حاجه، بابا كيقضي حاجه، الدراري كيقضيو حاجه، وشي مقابل شويه، كل واحد مقابل حاجه. كنديروا داك، كنتعاونوا بعضياتنا. صافي غسلت، عطيت هذاك حاشاكم داك القشيرات وداك داكشي ديال الحوت عطيتو للقطوط كاينين. لبست وهابطين للبحر. صافي الدراري لبسوا لي دوك الشومبريرا دوك اللي ديالهم. صافي انا غادا كنصور لكم حيت هبطنا. جيت واحد البلاصة هنايا زارعين مطيشه، انا دايرين مطيشه زارعينها، قلت انا نشاركها معكم. هاد الارض هادي كاملة دايرينها مطيشه ماليها، عجيب العواد باش يوقفوها من تبدا. وباك ادم نضادر وكاسكيطه مقلوبه، نعم لا انا عطاني اسامة نضادر. ايوا نتمنى الفيديوهات يكونوا كيعجبوكم، واللي باقي ما تابوناش عندي تابونا عندي باش يوصلكم الجديد ديالي. ما تبخلوش على خصكم j'aime و commentaire زوين في حالكم، ولا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم. ايوا باك ادم ديما les phares، غادي تغني اغاني د les phares، ديما les phares. صافي هاديك وصلنا للبحر، جلسنا، بداو كيلعبوا الدراري واحد شوية ويتصب الشتا. جاب الله كاينين الكراسة وال parasol. شي شتا صبات، راه نتوما تبان لكم، شوفوا راه تبان لكم في الماء، شي شتا صبات وشي برد تحرك. ما نقول لكمش خطير. تا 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 تا. سبحان الله العظيم، سبحان كي جليل كيبدل داك الحال، كيتبدل الحال والله العظيم. انا صافي هذيك ما اصلا الحال كان برد، الدراري ما قدوش يعوموا، لعبوا غير شوية صافي وخرجوا، ولكن كيدوز النهار زوين، واخا تكون الشتا واخا يكون البرد واخا يكون بعدا النهار كيكون زوين، والدراري اللهم لك الحمد ديك الطبيعة ما كيمرضوش الصراحة. في ديك الطبيعة كدوز زوينة الصراحة، الله كيدوز الوقت زوين والنهار زوين وكلشي في الصراحة كيدوز زوين. ايوا خوتي وخواتاتي، هانتوما كتشوفوا هنا مول البنية واخا الشتا دايز اختي، مول البنية واخا الشتا كيدوز والبحر زوين الصراحة. هذا ديال الوليدات الصغار، هذا الجوهرة، البحر ديال الجوهرة في الصغيرات، الناس اللي بغاو يجيبوا وليداتهم راه بحال ال piscine مواطي، ما عندك اللي غادي تخافي على وليداتك نهائيا، ما فيه غرق ما فيه حتى حاجة. حاجة وحده الوليدات اللي عندهم شي صنيطلات ديال الميكا بحال حلومه ولا سميطه لبسوها ليهم، الا وديش كيكون فيه الحجر صافي، هذا اللي كاين. اما هو ما كاينش الصراحة، ما عندكش من الناس تخافي، الناس قلال وكيجيو لي غير مالين الطوموبيلات، ما عندكش من الناس تخافي نهائيا. وبختكم راه تقرملات هاد شهر 7 وليت زيتونه كحلة والله العظيم، لو وليت زيتونه كحلة ديال بصح. صافي سالينا من هادشي، طلعنا للدار درنا كاسكروط غسلنا، من تم طلعنا لل centre. ما صورت لكمش كاسكروط ولكن من تم طلعنا لل centre. ايوا انا ال centre راه مصوره لكم، راه قلت لكم راه ندمت هاد الفيديو هذا اللي ما خليتوش بالصوت وحبست غير ديك les parties، دوك les parties ودرت. عرفتي اجواء العاشور في الصخيرات كي دايرة. انا علاش حطيت لكم هاد الفيديوهات هادو؟ حيت بغيت نشارك معكم اجواء ديال العاشور في طنجه، حيت جات واحد السفيره بلا نوايا وزوينه في الصراحة، شي حاجة اللي كتجي بلا نوايا وما كتكونيش دايرة حسابها، زوينة بزاف ما نكذبش عليكم. صورت هذوك في الصخيرات، قلت نحط ديال الصخيرات وديال الاجواء في العاشور في الصخيرات، ونحط ان شاء الله باذن الله ديال طنجه. ايوا خوتي هادشي ما كان، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي باقي ما تابوناش عندي تابونا عندي باش يوصلوا كل جديد ديالي، وما تبخلوش على اختكم ب j'aime او commentaire زوين فحالكم. لا عجبكم la vidéo بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، نتلاقاو في فيديو.